السلام عليكم. اليوم نهار شباب في قرطبة، نهار 14 degrés، راه 14 15 مع الصباح، راهي قريب 10:20. mais اليوم النهار راه مليح، نهار مسمش، ما جايش حمان، ما جايش برد، جاي شباب. هذه la place شابه، voilà ستاتي، هذا le grand boulevard، وهنا الزاوج سان خوان، بولفوار سان خوان. هنا الناس رايحين يخدموا، كاين اللي يبدا يخدم على 9، كاين اللي يبدا على 10، كل واحد وكيفاش يبدا. هنا les bus بالكارطه، هنا تركبوا les bus بالكارطه، هنا les bus بالكارطه. هذه امريكان، هذه vrai غالية، قهوة هنايا. هذاك مول اللي راهم face. هنا كاين la croisement presque six chemins. انا راني رايح نشوف واحد الكرا ماكدونالدز. رايح نشوف واحد la chambre عند وحده، parce que هنايا يكرو في الديور، كاين اللي عندهم ديور زيادة يكرو، تكري فيها خير من اللي تكري في l'hôtel. تخلص 3400 بيسوس في الشهر، فيها الانترنت، فيها TV câblée، فيها دوش، محامي، كلش كاين. mais pour moi خير من اللي نقعد في l'hôtel، parce que l'hôtel راني نخلص بزاف. ايوا والنساء رايحين يخدموا، ها النساء، ها الزين، ها la taille.